اليوم راح اتحدث عن الجانب المظلم في هذه الرياضة، رياضة كره القدم. مواطن عراقي من اهل الناصريه عمره 50 سنة، بعد خسارة فريقه اللي شجع، اللي هو برشلونه، يوم امس امام انتر ميلان 4-3، وقف قلبه، سكته قلبية، ومن خلالها فارق الحياة. احنا نقول الف رحمه على روحه، ونسال الله ان يسكنه فسيح جناته. ولكن هالله هالله بانفسكم، ترى متابعه كره القدم مثل ما ذكرت للوناسه، للفرح، للمحبة. فريقي يفوز افرح، نعم، يخسر فريقي احزن، اضوج، بس ان تصل انه افارق الحياة. زين، هم شو لاعبين برشلونة وانتر ميلان البارحة قضوها محاضن بعد انتهاء المباراة للاسف الشديد. طبعا وايضا يعني حتى شوية انه حاله هذا الرجل الصحية تدهورت بعد صافرة الحكم مباشرة التي اعلنت انتهاء المباراه، مما تدهورت صحته بشكل عام. تم نقله الى احد المستشفيات القريبة في محافظة الناصريه حتى فارق الحياة.